وبعدين ترى الرجال طق الجرس ها اذا بتاخذ العشاء من برا. ايه بس هو ما عندي كاش، انا عندك بتاع. طرش لي بنفيت باي عادي ترى. راح البنفيت بيعدانا هذا. بنفيت باي هو على وادم. في هاي الفيديو بنتكلم عن بنفيت باي، بنتكلم عن تاريخ بنفيت باي، شلون طلع، ليش طلع، وشلون تقدر تستعمله انت كمستخدم. حياكم معنا. مرحبا فيكم. قبل 10 سنين بغيت احول مبلغ وايد عود حق واحده من الشركات اللي موجوده في امريكا. يوم قعدت ادور الحلول اللي موجوده اكتشفنا في عندي حلين. الحل الاولي ان انا اطرش شغله يسمونها حواله. حق اللي ما يدري شنو سالفه الحواله، الفكره وايد بسيطه. الفكره ان انت تروح حق مكان وتعطيهم المبلغ اللي تبي تحوله حق الدوله الثانيه. شنو يعطونك؟ يعطونك رقم سري. هذا الرقم السري تقدر تعطيه حق الشخص اللي بيستلم المبلغ في الدوله الثانيه. شلون بتطرش له هاي الكود؟ هاي انت وكيفك. بتكلم على التليفون وبتقول له الرقم السري، او بتطرشه على الواتساب، اللي رايحك. الفكره اذا ياخذ الرقم وهو في الدوله الثانيه يقدر يروح حق نفس المكان اللي تابع حق نفس الشركه ويقدر يعطيهم الرقم السري ويستلم المبلغ كاش. طبعا هذه سالفه الحواله معروفه عند مين؟ عند العمال اغلب شيء، وموجوده عند الاوادم اللي عندهم شغالات بعد اللي يحولون لهم. الحل الثاني اني اطرش المبلغ عن طريق شغله يسمونها سويفت. شبكة سويفت عبارة عن شبكة تسمح حق البنوك حوالين العالم أن يرسلون المبالغ حق بعض. فمثلا لو كنت أنا قاعد في البحرين أبى أحول حق واحد قاعد في أمريكا، كلش الموضوع سهل عن طريق هاي الخدمة اللي يسوونها سويفت. على أن طريقة الإرسال سهلة، لكن بعد سويفت فيها مشكلتين كبار كلش. المشكلة الأولية أن الموضوع يأخذ له وايد وقت. يعني أتذكر لما طرش حق الشركة الأمريكية وصل لهم المبلغ تقريبا عقب 3 أيام. طبعا 3 أيام في عالمنا هالحزة يعتبر وايد وقت كمبير حق الايام اللي قبل. انزين، والمشكله الثانيه اللي وايد عوده اللي تاذيني انا شخصيا انه ياخذون مبلغ وايد عود من اي تحويل اسويه، وهاي الشيء ما يناسبني. كل ما يكبر المبلغ ياخذون من عندك مبلغ وايد اكبر. فهذه مشكله السويفت. فشنو صار؟ سنين مرت وعقب في 2014 سمعت ان السي بي بي اللي هو بنك البحرين المركزي قاعد يشتغل على خدمه وايد عجيبه يسمونها الاي اف تي اس، اختصارها الكترونيك فاندز ترانسفير سيستم. والفكره من هاي النظام ان داخل البحرين البنوك يقدرون يطرشون البيزات من بعض. فمعناته انا خلاص ما احتاج استعمل سويفت، لان سويفت رد ياخذ علي بيزات في اي شيء ببلاش. فشنو الفكره؟ اي اف تي اس هاي السيستم اللي قالت البحرين بتسويه في 2014 استوى في 2015 عن طريق مين؟ عن طريق الشركه اللي كلكم تعرفونها اللي اسمها بنفيت. هذه اي اف تي اس يسمح لي مثل ما قلت احول المبالغ عن طريق البنوك. الفكره حلوه. اي اف تي اس كحل تقني ممتاز، لكن التطبيق لك عليه. والسبب شنو؟ تطبيق البنوك حقه. اكبر دليل حق الاوادم اللي ما يدرون، ترى سالفه فوري بلس موجوده من 2015، بس تدرون عنها؟ تدري عنها؟ احلف. لكن صدق فوري بلس كانوا متوفرين من 2015، لكن المشكله كل بنك طريقه عرضه حق هاي السالفه مختلفه. في عندك بنك يخلي لك سالفه فوري في الواجهه، في عندك بنك يخش يخلي لك تدش 70,000 موقع قبل لا توصل حقه. فالعمليه ما كانت وايد سلسه. ليه ما صار في 2017 شركه بنفيت اكتشفت هاي المشكله. فايش قالوا؟ قالوا احنا بننزل لنا برنامج بنسميه بنفيت باي اللي يخلي العمليه وايد سلسه. الفكره ان عندك برنامج واحد كل الاشخاص متعودين عليه، يعرفون شلون يشتغل، وما يخليك حتى تحتاج تدش البنك مالك عشان تحول هاي البيزات اللي تبي تحولها. فالعمليه صارت وايد سهله. وهاي النظام اللي اسمه بنفيت باي متوفر على الاندرويد، متوفر حق الاي او اس، زين، ويخلي لك الموضوع وايد سهل لما تحول اي مبلغ. على ذي الطاري، هاي سوالف نسيت البوك ذي، بليز اتركها عنك. ها شلون البنوك تقدر تسوي هاي العمليه؟ اي اف تي اس اللي موجود داخل بنفيت يسمح حق شركه بنفيت ان هي تتواصل مع البنوك عن طريق شبكه داخليه، عن طريق شغله يسمونها اي بي ايز. طبعا ما نبي ندش داخل التفاصيل، بس ابيكم تتذكرون سالفه الاي بي ايز. شنو المعنى منها؟ المعنى منها ان عندي سيستم قاعد يتكلم مع سيستم ثاني ويقول لنا انا قاعد احول مبلغ، والثاني يقول له انا استقبلت المبلغ. طبعا على طار الاي بي ايز في شغله يسمونها الاوبن بانكينج، يمكن سمعتوا عنها في البحرين او المصرفيه المفتوحه. هذه لازم حق ابيسود ثاني لان الموضوع جدا شيق. بس خلونا نرد حق موضوعنا. سالفه البنفيت باي فيها وايد فوايد، بس خلونا نتذكر الثلاث خدمات المتوفره. في عندنا فوري بلس، عندنا فوري، وعندنا فواتير. خلينا نعرف الفرق. فوري بلس الفكره منه ان انا اقدر احول مبلغ ما يكون ازيد من 100 دينار
والمبلغ يتحول في اقل من 30 ثانيه. شيء جدا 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 رائع ان في اقل من 30 ثانيه المبلغ يوصل حق الشخص الثاني. انزين، لكن الفكره ان اللي مبطرش مبلغ اكثر من 100 دينار لازم تاخذ منك هاي الشركه 105 فلس. طبعا ال5 فلس حق الفات. وعندنا النظام الفوري. النظام الفوري شنو الفكره منه؟ ان انا اقدر احول مبلغ فوق ال1000 دينار بس ما يتجاوز ال 15000 دينار. وحق فوري المبلغ ما ينتقل في 30 ثانيه، المبلغ تقريبا يا يتحول الصبح او يتحول الظهر، تقريبا على الساعه 10 الصبح او الساعه 2 الظهر. يعني اذا حولت مبلغ على فوري مبلغ اكبر من 1000 دينار عقب الساعه 2 الظهر لازم تنتظر حق اليوم الثاني الصبح عشان يتحول المبلغ. طبعا هاي العمليه يسوونها على اساس ان لان عندنا وايد بيمنتس، عندنا مدفوعات وايد يسوونها مره واحده شركه بنفيت. انزين، عندنا الخدمه الثالثه اللي يسمونها فواتير. من احسن الخدمات اللي انا استعملها واللي صدق تعجبني، لان قبل اذا بدفع بيالي شنو لازم اسوي؟ لازم ادش على موقع شركه التلفونات، الكهرباء، حق الاجار، لازم بالدور ادش عليهم واعطي كل واحد المبلغ ماله. لكن الحين بفواتير كل شيء عندي مصفف، ما عليه الا احول في نفس الوقت من نفس المكان. عندنا شغله وايد عجيبه اللي هي اسمها تاب اند جو، والفكره منها ان انا بالتليفون اقدر اشبك البطايق مالتي مالت البنك على التليفون. فاذا اروح حق مثلا سوبر ماركت او اي شيء اقدر بس بالتليفون المس الجهاز وادفع ذا المبلغ. طبعا حق اللي عندهم اندرويد كفو عليكم، اللي عندهم اي او اس هارد لكم شباب، انتظروا زياده. انزين، هذا الشيء وايد جميل وريحني وايد. لكن ساعات الواحد يفكر يقول انزين اذا اقدر ادفع وبس عندي التليفون هل معناته خطر علي ذا الموضوع؟ لا. ليش؟ لان عاده البنك يحدد لك مبلغ جدا بسيط عن طريقه تقدر تستعمل تاب اند جو، لكن تقدر تغير هاي المبلغ. فمثلا في البنك مالي بنك عندي 50 دينار لكن اقدر اغيرها حق مبلغ ارفع مثلا. زين، وهاي شيء جدا شيء جميل. طبعا من اهم الشغلات اللي اوادم يسالون عنها في سالفه البنفيت باي، ايش قد سكيور؟ صدق سكيور ولا على الفاضي؟ بنفيت باي يستعملون ستاندردز مالت بنوك، معناته ارفع انواع الستاندردز. تذكرون الحلقه اللي تكلمنا عن الواتساب قبل عن موضوع السكيورتي؟ تقريبا نفس الشيء، في عندنا شغلات وايد ادفانسد مثلا ديجيتال سيجنتشرز، انكربشن، طبعا كل هذه كلمات لها علاقه بالتكنولوجيا والامن السيبراني ازيد شيء. لكن حق الاوادم اللي ما عندهم فكره، الخلاصه ان السيستم وايد سكيور. وفي الواقع ان حتى البنك المركزي البحريني يطلب من كل الشركات بالخصوص البنوك ان يسوون تيستينج حق السيستمز مالهم تقريبا في السنه مره او مرتين، على اساس يتاكدون ان انظمتها تكون جدا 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 سكيور. فلا حد يحاتي، البحرين تحاول باللي يصير انه يخلون السيستم سكيور، فلا تخافون وايد. انزين، ابي اسمع رايكم، ايش رايكم في البنفيت باي؟ هل استفاديتوا منه؟ هل تحسونه كلام فاضي؟ اذا عندكم كومنتس رجاء نحطهم تحت، خلونا نشوف شنو عندكم. ونشوفكم في الحلقه الجايه.